اخوان، السلام عليكم، شلونكم؟ اخوان، مشعل جاينا بالطريق هو وقواته، طيران ورتل دبابات وجنود مخانثه. وين نشرت؟ مشعل جانا يا ابو. طبعا انا خايف. طيب الله حظك مشعل، والله لا الدقة هاي تحتل البصرة وتحتل العراق. ولك فصيل من سرايا السلام والحشد الشعبي كفيلك العباس يطلعون فيكم للبحرين، الله وكيلك، الله يطيح عشان تدق بالعراقيين انت. طبعا انا خايف جدا. هسه وين نشرد؟ نروح على الجمهورية الاسلامية الايرانية، منها قريبه هناك يم ربيعتنا وعلى احسن. شو تقولون؟ اجانا مشعل، مشعل جاكم مشعل. خرب بغيرتك مشعل، والله خوش واحد هو. الله يطيح حظك، الله يطيح حظك احمد الوشاح.